السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. واليوم إن شاء الله راح تكون الحلقة الأخيرة من ورشة المطبخ، واليوم راح نقوم بعمل إعدادات الكاميرا وأيضا إعدادات الريندر الخاصة بالمطبخ. فمن غير ما نطول عليكم خلينا ننتقل لبرنامج ال 3 دي ماكس ونقوم بتكملة الورشة. طيب احنا اليوم طبعا راح نقوم بعمل الريندر النهائي في هاي الورشة. طبعا في الحلقة السابقة قمنا بوضع الإضاءات بشكل عام، إضاءة السماء وإضاءة السنلايت وإضاءة الكورونا لايت. اليوم طبعا بدنا نعمل الرندر النهائي. فأول شيء راح نفوت على الرندر، نعمل رندر سيت اب، بنروح على الكومون، نختار الفريم اللي احنا بدنا اياه. طبعا في حال احنا بدنا فريم الفول اتش دي راح نحط اتش دي تي في وبنختار 1920. في حال احنا بدنا فريمات غير هيك بحط على كاستم، وانا طبعا بختار كيف الفريم بدي اياه. بعدين بنقوم بوضع اللي هي بنثبت الرقم اللي احنا بدنا اياه او الفريم اللي بدنا اياه، وبعدين بنقوم بوضع الريزولوشن اللي احنا بدنا اياه على اساس انه يكون مرتبط الويدث مع الهاي. تمام. الان بننتقل للسنس. السنس في عنا الباس ليميت. الباس ليميت بنخليها 20، والنويز ليفل بنخليه 2/10. طبعا حسب انت وامكانية جهازك، بامكانك تزيد، بامكانك زي ما بدك بامكانك تزيد، ولكن احنا على حسب 20/2 بيكون جدا جدا ممتاز. الان في عنا الدي نويزنج نخليها كورونا هاي كواليتي. اوكي. الان هاي هي فقط الاعدادات اللي احنا نستعملها في الاعدادات، ونقوم بعمل ريندر. الآن مجرد ما عملنا ريندر بنلاحظ انه بلش يبين عنا الشكل، ولكن احنا في عنا هون اول اشي لازم نقوم بتظبيط الماتيريال. اذا بتلاحظوا في عنا مشكلة هنا بحجم الماتيريال باليو في دبليو ماب، فاحنا بنعمل كانسل، بنروح بضغط على الجدران من اليو في دبليو ماب، بلغي الريل وورد مابس. طبعا بنقلل بنخليها تقريبا 1% ب1%، وايضا الهاي 1%، وايضا هيك نكون حددنا القياسات بالكامل. ننتقل للكاميرا وبنرجع نعمل ريندر. تمام. الان بلش يعمل ريندر. نيجي الآن إلى الإعدادات الخاصة بالكاميرا. في عنا الإكسبوجر، الهايلايت، في عنا الوايت بالانس، الجرين مش كثير، اللي هي دخول اللون الأبيض مش كثير نستعملها، ولكن ممكن نستعملها. عنا الكونتراست، ساتوريشن. خلينا أول شيء نبدأ بالإكسبوجر. الإكسبوجر ممتاز، مش بحاجة أن نضيف، يعني إذا بتلاحظوا كل ما زدنا كل ما زاد عندي الإضاءة، ولكن إحنا إكسبوجر ما راح نغير عليه إشي. عندنا الهايلايت بنخليها 500، والوايت بالانس واللي هي توازن اللون الابيض. اذا بتلاحظوا عندنا اللون الابيض او اللون الازرق بالاخص جاي يعني طاغي على المشهد اللي عندنا، فاحنا راح نخليها تقريبا 9000 على اساس انه يعطيني لون دافي بعض الشيء. عندنا الكونتراست نخليها 3. هنا في عندنا الجرين، يعني بإمكانكم اللون الأخضر. إذا بتلاحظوا هاي اللي هي توازن برضو اللون الأخضر. فإذا بتلاحظوا يعني في زيادة باللون الأخضر، بإمكانكم تقللوا. إحنا فلنفترض إنه رح نقلل إشي بسيط هاي الطريقة. في عنا الساتوريشن بإمكانكم تزيدوا، بإمكانكم تقللوا حسب زي ما بدكم. بإمكانكم تزيدوا، بإمكانكم كمان تقللوا. أنا طبعا راح أقلل إشي بسيط saturation بهاي الطريقة. الآن بنيجي إلى ال LUT أو اللتس أو الفلاتر، نحط صح عليها. لاحظوا الشكل كيف بلش يتغير معي بالكامل من ناحية مجرد ما ضفت الفلتر. يعني لاحظوا كيف الفلتر برضو شيء مهم علشان يعطيني جمال بالصورة وواقعية كمان بهاي المشهد.
عندنا كمان البلوم اند جلير او الاشعة، بامكانكم تضيفوا وهج، بامكانكم تتحكموا كمان بالوهج من هاي الناحية كمان. ايضا في عندنا تحت اللي هي الدينويزنج. دينويزنج عندنا موجودة 65، احنا رح نخليها رقم 1 علشان احنا ما بدنا اي نويز بالشوت الموجود عندنا. فهاي جدا ضرورية انه نتأكد انه ما في اي نويز موجود عندنا في الشوت. فهاي هي الاعدادات الموجودة فقط للشكل الكامل. يعني كل اللي عليك فقط عملنا ريندر. مجرد ما عملنا ريندر فقط اعدادات بسيطة اللي هي الاكسبوجر، الهايلايت والوايت بالانس والجرين، اضافة الجرين او بتقللوا الكونتراست والساتوريشن. وايضا كمان في عندنا هون الشادو، لايت شادو، يعني بامكانكم تعملوا مثل فيلمك او شادو سينمائي، بامكانكم تضيفوا زي ما انتم ملاحظين او تقللوا حسب انتم، بيرجع لكم طبعا بالكامل. كمان في عندنا هون الكيرف. الكيرف اللي هي التوازن، بامكانكم تضيفوا نقطتين بحيث انكم تغمقوا اشي بسيط وتفتحوا، اللي هي بحيث انه يعطينا شكل الاس. بامكانكم كمان تلغوها، يعني اذا ما عجبتكم بامكانكم من خلال الصح فقط انكم تلغوا الامر. طيب الان زي ما انتم ملاحظين هيك هو الشوت النهائي صار عندي. زي ما انتم ملاحظين انهينا بالكامل الشكل. طبعا الدينويز عشان تلاحظوا الفرق في الدينويز كانت 65، لاحظوا في عندنا نويز، بينما لما بنعملها 1 اختفى النويز تماما من عندنا بالكامل. بس طبعا زي ما شفتوا قمنا بإكمال الورشة بالكامل، من ناحية موديلينج، من ناحية إضاءات، من ناحية ماتيريال، من ناحية الشوت النهائي مع الإعدادات الريندر وإعدادات الكاميرا بشكل عام. إذا عجبكم الفيديو واستفدتوا من هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب القناة. نشوفكم إن شاء الله بفيديو جديد. سلام.